هنا في تونس أو في مصر وفي صنعاء، نلقاك هنا في الأردن أو بغداد أو الفيحاء. فمتى تبتل جوانحنا ومتى تكتحل نواظرنا ومتى نلقاك أبا عمار هناك في يوم النصر وأرض النصر وبيت المقدس في يمناك. هو الحب والحزن، كتبت في فبراير 1995. هو الحب والحزن لو تعلمين، هو الحب والحزن لو تعلمين، وجرح الفؤاد وسهد الجفون. تناوبني الهجر ثم الوصال وبرق الرجاء وعصف الظنون، فأصبحت في حيرتي كالغريق وأمسيت في وحشتي كالسجين. وأين المفر وفي مهجتي سعير وفي النفس جرح دفين. ولا مشتكى منك إلا إليك، فهل تسمعين وهل تنصفين. مضت فرحة الحب نهب الرياح ولم يبق إلا الجوى والحنين. تولت كحلم طواه الزمان وران عليه ضباب السنين. تقطع ما بيننا وانقضت عهود الهوى وزمان الجنون، وأصبح روض المنى خاويا يفيض له الدمع في كل حين. كصحراء تصفر فيها الرياح وتزفر أغوارها بالأنين. كأن لم نعش صبوات الغرام ولم ندري ما سحره والفتون. ولا لهفة لالتقاء الشفاه ولا لوعة في التقاء العيون. هو الحب والحزن لو تعرفين، وعصف النوى بالفؤاد الطعين. وهيهات أن تعرفي ما لقيت وما يصنع الهجر بالعاشقين. يهيب بي العقل أن أستفيق وتأمرني النفس أن أستكين. فهل يملك الصب إلا السهاد وشجوى الفؤاد ودمع العيون. إلى أبي عمار، كتبت على أثر لقاء